السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطروها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي يكون تتمه على الفيديو السابق اللي طرحناه واللي كان على قبال البيدجي دي زابروفيزيونمون. دونك حنا وصلنا للشابيتر نيميرو 2 في الموديول ديال لا جيستيون بودجيتير. دونك من خلال هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا اننا نشوفوا هاد جوج ديال المسائل. الحاجه الاولانيه اللي غادي نركزوا عليها في هذا الفيديو هو اننا غادي نفهموا مزيان، نحاولوا نفهموا لو موديل دو ويلسون pour l'optimisation de la gestion de stock. والنقطة الثانية اللي غادي نحاولوا نركزوا عليها la gestion du stock et le budget d'approvisionnement. شنو العلاقة بين هاد l'optimisation ديال la gestion de stock و le budget d'approvisionnement. Donc tout d'abord كاينين بعض المسائل اللي يعني غادي نديروا عليهم ان رابيل وغادي نزيد ناكد عليهم. والنقطة الأولانية هي أن pour bien gérer son stock خصنا نكونوا يعني كنعرفوا هاد لي 3 كونسيبت. الكونسيبت الاولاني لا ديفينيسيون الاولانيه شنو كنقصدوا بالستوك اكتيف، والمساله الثانيه شنو كنقصدوا بالستوك دو سيكوريتي دايوغ اللي عنده جوج ديال الاهداف، والحاجه الثالثه اللي خصنا نكونوا فاهمينها شنو كنقصدوا بالستوك دو ري ابروفيزيونمون. الوغ بالنسبه لنا ستوك اكتيف شنو كنقصدوا بالستوك اكتيف؟ دونك سي لا كونتيتي دو برودوي qui entre en stock à chaque livraison et qui est consommé. دونك هذا المفهوم ديال هي داك الكميه اللي كل مره كتدخل نستوك واللي هي ديستيني لا كونسوماسيون. سينون لو دوزيام كونسيبت هو الستوك دو سيكوريتي. وخلاص ستوك دو سيكوريتي عنده جوج ديال الاهداف. الهدف الاولاني يعني علاش كنديروا ان ستوك دو سيكوريتي سي بور فير فاس ا اون اكسيليراسيون دو لا كونسوماسيون. بتاتر تقدر نكونوا ملي غادي نكونوا كنشتغلوا في لا برودكسيون غتجينا اون كوموند اورجونت، دونك محتاجين يعني لو طون باش ان لو فورنيسور يليفرينا داك لي ماتيير بروميير. ما غاديش يكون كافي باش نونوريو داك يعني المساله اللي تونجاجينا عليها مع نوتر كليون. دونك كنستعملوا لو ستوك دو سيكوريتي في هذا لو سونس. سينون الهدف الثاني سي بور فير فاس ان الونجمون دو ديلي دو ليفريزون. بعض المرات ممكن يوقع ان روتار في لي ديلي دو ليفريزون، دونك يمكننا يعني اون بو فير ابل ا نوتر ستوك دو سيكوريتي. وكاين لو كونسيبت نيميرو 3 هو ستوك دو ريابروفيزيونمون. شنو كنقصدوا بستوك دو ريابروفيزيونمون؟ هو ان اون فوا كنوصلوا لذاك النيفو ديال ستوك اوتوماتيكمون كنديكلونشيو لا كوموند. دونك هاد ثلاثه ديال المسائل خصنا نكونوا فاهمينهم قبل ما ندخلوا يعني لو موديل دو ويلسون. حاجات وحدين اخرين كذلك الفو ميتريزي بور بيان جيري سون ستوك. ثلاثه الحاجات. دونك الحاجه الاولانيه la cadence d'approvisionnement. Il faut bien maîtriser la cadence d'approvisionnement. Il faut vraiment maîtriser les délais de livraison avec les fournisseurs et il faut maîtriser son stock. Ou surtout, il ne faut pas arriver avec le niveau de sécurité. Donc, il faut toujours être au-dessus du niveau de sécurité. Donc, c'est les concepts. Il faut maîtriser, comme on a dit, stock actif, stock de sécurité ou stock de réapprovisionnement. Il faut maîtriser donc la cadence d'approvisionnement, délai de livraison des fournisseurs ou le niveau de sécurité. Alors, le modèle de Wilson. الفكره ولا السؤال يعني اللي تبازا ولا اللي يعني ديكلونشا هاد لو بروسيسوس دو ريفليكسيون عند ويلسون كانوا جوج ديال الاسئله. السؤال الاول اللي هو يعني سؤال عام كومون اوبتيميزي سون ستوك، يعني اي ريسبونسابل لوجيستيك ولا ريسبونسابل اللي مكلف بلا جيستيون دو ستوك كيطرح هذا السؤال كومون اوبتيميزي لو ستوك. وحنا شفنا في الفيديو اللي فات بان لو ستوك بحد ذاته سي ان كو. ça veut dire quoi? Ça veut dire si on stocke plus de notre besoin يعني راه غادي يكون كاينين دي كول اللي هما زايدين، واذا ستوكينا قل من داكشي اللي حنا محتاجينه ممكن نطيحوا في لو كو دو بينوري ولا داك لو مونك ا غاني اذا جاتنا شي اوبورتونيتي. دونك السؤال الثاني اللي هو بلو سبيسيفيك ou comment minimiser le stock considéré en conservant un niveau de service suffisant. يعني بطريقه واحده اخرى اذا بغينا نفهموا هذا السؤال هذا هو انا شنو هي داك الكميه اللي خصها تكون عندنا في الستوك دو تيل سورت اننا نحافظوا على ان نيفو يعني اوبتيموم ديال السيرفيس. Donc la réponse nécessite l'action sur les véritables causes du stock ou du surstock. Prenons quelques exemples. On a quelques exemples. Par exemple, une mauvaise qualité de prévision تقدر تسبب لنا يعني un surstockage ولا العكس.
يعني نستوكيو غير واحد الكميه قليله وتجينا واحد لا كوموند اللي هي كبيره وشنو غادي يكون السبب؟ عندنا ان كو دو بينوري، يعني ولا غتجينا واحد لا كوموند اللي ما نقدوش نلبيوها. علاش؟ لان فينالمون الكميه اللي عندنا في الستوك ما كافياش، وحتى اذا طلبنا من عند الفورنيسور الوقت الكافي باش ان الفورنيسور يليفري لنا داك السلعه ما غاد، يعني on va pas être dans la possibilité de pouvoir honorer داك l'engagement ديالنا مع لو كليون. ولا اكسي دو برودونس، بعض المرات ملي كنقصدوا بالاكسي دو برودونس هو اننا باش خايفين لا توقع شي حاجه ولا هذا غادي نستوكي واحد الكميه اللي كبيره، دونك هنا غادي نطيحوا في المشكل ديال عاوتاني ديال لو كو. واذا ستوكينا واحد الكميه اكثر من داكشي اللي حنا محتاجينه، دونك هنا غادي يكون ان كو سوبليمونتير. ملي كنقولوا ان كو دونك راه كيأثرنا على لا مارش، ولا كاريمون بعض المرات لي زيريغولاريتي ولا لي ديزيكيليبر دو دي كادونس، مره كنكومونديو كميه كبيره مره كنكومونديو كميه صغيره. دونك اون كيلكو سورت باش نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله، فاحنا بطريقه ولا باخرى خصنا نكونوا، يعني اول حاجه خصنا نحاولوا ما امكن ان لي بريفيزيون ديالنا يكونوا قرابين من لا رياليتي، من ايفيتيو داك البياج ديال ليكسي دو برودونس، ونحاولوا ما امكن ان حتى كيفاش غادي يعني كومون ديراج نغريا بروفيزيونيو داك لو ستوك ديالنا يدار بواحد الطريقه اللي هي ريغوليير اي ايكيليبري. بطريقه واحده اخرى بور سامبليفي، يعني هنايا هادشي كامل اللي كنهضروا عليه بور بيان ميتريزي سون ستوك، فاحنا كنهضروا على جوج الحاجات. شنو هما جوج الحاجات؟ هما لي زونطري اي لي سورتي. بمعنى اذا قدرنا نميتريزيو لي زونطري اي لي سورتي، فاحنا غادي نقدروا اننا نجاوبوا على هذا السؤال ديال كومون اوبتيميزي نوتر ستوك. الوغ اذا اعتبرنا هذا هو ستوك ديالنا، هادو هما لي زونطري وهادو هما لي سورتي، سوف كو اذا جينا نشوفوا هاد لي دو فاكتور في لي زونطري وي سي بوسيبل اننا نميتريزيوهم. كيفاش؟ غنحاولوا كما قلت اننا لي بريفيزيون ديالنا يكونوا يعني ما امكن قرابين من لا رياليتي. لا كادونس نحاولوا ما امكن ان يعني لابروفيزيونمون يكون ريغوليي، كل مره كنجيبوا يعني مره في السيمانه كنجيبوا تقريبا نفس الكميه، وبهذه الطريقه كيمكننا اننا نميتريزيو لي شارج اللي متعلقين كو سوا الترونسبور ولا المانيتونسيون ولا بزاف ديال الامور اللي ممكن اننا نميتريزيوهم. مي لي سورتي صعيب اننا يعني نلعبوا عليهم. يعني اذا كنا غادي اوبتيميزيو ستوك، فاحنا لو بلوز امبورطون اللي خصنا نركزوا عليه هما لي زونطري. لي سورتي علاش؟ لان هنا ممكن لي كليون حنا سو سون دي فاريابل اللي هما اكسترن ما كنتحكموش فيهم. دونك سكي في هنا في لو موديل دو ويلسون اللي كيقترح هو اننا غنركزوا على لي زونطري، وغادي نحاولوا ما امكن اننا اوبتيميزيو لي زونطري ديالنا ماشي لي سورتي، بحكم لي سورتي سي تري ديفيسيل دو لي اوبتيميزي. الوغ هاد السلايد ديجا كنا شفناه في الفيديو اللي فات، وكنت قلت لكم بان فوالا اذا اعتبرنا اذا كنا يعني كنتحكموا في لي زونطري ديالنا واعتبرنا بان عندنا هنا لو طون وهذه لا كونتيتي اللي هي اون ستوك، دونك اشاك ابروفيزيونمون غادي نطلع يعني ستوك غادي يطلع عن هذا المستوى هذا، غادي نبقاو نكونسوميو عاوتاني اون فا approvisionner. Donc en quelque sorte le stock moyen شنو غادي يكون m sur 2 على اساس علاش m sur 2 لان لو طون حنا محكمين فيه وغادي يعني كنديروا لابروفيزيونمون يعني على حساب واحد الانترفال اللي هو ريغوليي، وبالنسبه لا كونتيتي حتى هي متحكمين فيها على اساس اننا كنكومونديو دائما لا ميم كونتيتي. دونك وكنا شفنا في الفيديو اللي فات هاد لو ديليم، يعني باش نوبتيميزيو في لو كو دو باساسيون ولا الكو دو ديتونسيون، فاحنا خصنا نلعبوا يا اما غادي نتبعوا لا بوليتيك نيميرو 2 ولا نتبعوا لا بوليتيك نيميرو 1. الوغ البوليتيك نيميرو 1 لو كو دو باساسيون اللي شفنا فيها بان سي ان كو اللي هو فابل، بينما لو كو ديال ديتونسيون سي ان كو اللي هو الفي. شنو هي لا بوليتيك نيميرو 1؟ هو اننا نكومونديو مره ولكن غادي نكومونديو بكميات اللي هما كبار، وبهذه الطريقه هذه داك لو كو فاريابل يونيتير ديال ديتونسيون كيكون ناقص، بينما لو كو دو باساسيون
لو كو ديال ديتونسيون باردون غادي يكون كبير. علاش؟ لان هنايا الفكره ان كنكومونديو كميات كبار، ولكن لو كو دو باساسيون باردون هو اللي غادي يكون ناقص، لان كندوزو لي كوموند مره ماشي بحال في البوليتيك نيميرو 2 اللي كنكومونديو كميات صغار كما كتشوفوا معايا في هذا الجراف، بينما كنكومونديو بزاف ديال المرات. دونك وحنا عارفين هاد لا فورمول كنا شفناها في الفيديو اللي فات بان لو كو توتال ديال لابروفيزيونمون شنو كيساوي لو كو توتال ديال الباساسيون زائد لو كو توتال ديال ديتونسيون زائد لي زوتر كو فيكس. دونك لي كو فيكس راهم سو سون دي كو اللي هما فيكس. دونك شنو بقى لنا لوبتيميزاسيون؟ لقاو واحد لوبتيموم بين هاد الكو دو باساسيون مع الكود ديال ديتونسيون. اوترومون دي الموديل ديال ويلسون شنو كيسمح لنا اننا نلقاو واحد لا كونتيتي ايكونوميك. داك لا كونتيتي ايكونوميك اللي كتاخذ في عين الاعتبار شحال من كوموند غادي ندوزو، وكل يعني لا ريغولاريتي ديال داك الانترفال دو طون، وهذا شحال من مره مثلا في العام، ولا واش غندوزو كوموند كل سيمانه ولا كل شهر ولا كل 15 يوم، وفي داك لا كوموند شحال الكميه اللي غادي نكومونديوها لا كونتيتي. دونك الموديل ديال ويلسون كيسمح لنا نلقاو هاد لا كونتيتي ايكونوميك. الوغ هاد لا فورمول هادي coût total d'approvisionnement qui c'est le coût de passation et le coût de détention et le coût fixe. On va essayer de faire quoi? On va essayer de décortiquer le coût. وما ننساوش راح خدامين في الجيستيون budgétaire et plus exactement حنا خدامين في البودجي des approvisionnements. دونك اذا عرفنا الكو توتال d'approvisionnement واذا حددنا autrement dit اذا حددنا هاد الكونتيتي ايكونوميك وعرفنا هاد لي زيليمون، فاحنا غادي نقدروا نعرفوا بالضبط لو كو اوبتيموم توتال d'approvisionnement. وبهذه الطريقه اذا عرفنا هاد الكو اوبتيموم توتال d'approvisionnement فاحنا غادي نخرجوا بالبودجي des approvisionnements. Alors, on va décortiquer. إذا خدينا هاد les variables, par exemple f هما les coûts fixes. حنا راه قلنا قبيلاتي بأن le coût total d'approvisionnement شنو كيساوي؟ إذا درت هنا CT شنو كيساوي؟ كيساوي le coût de passation زائد le coût de détention زائد le coût fixe. Alors f قلنا le coût fixe. Le coût de passation شنو كيساوي Q على X. X اللي هي لا كونتيتي ايكونوميك وهذه هي اللي كنتساراو عليها، بينما Q هي la quantité annuelle nécessaire pour la production. Alors la quantité annuelle nécessaire pour la production غادي تقولوا لي منين غادي نجيبوها؟ هذه نورمالمون سي اون كونستانت وكنكونوا عارفينها بحكم اننا ديجا خدمنا البودجي دي فونت، عارفين الشيفر دافير بريفيزيونيل اللي باغيين نوصلوا له، وقلنا في الفيديو اللي فات بان كنديروا مي كنكونوا كنخدموا على البودجي دي زابروفيزيونمون فا اون ميم طون كنكونوا يعني كنخدموا على البودجي دو برودكسيون، يعني كنكونوا ديجا تواصلنا مع الناس ديال البرودكسيون قلنا لهم فوالا باش نوصلوا لهذا لو شيفر دافير بريفيزيونيل شحال الكميه ديال لي ماتيير بروميير اللي نتوما محتاجينها. دونك كيكونوا ديجا عطاونا هاد لا كونتيتي انويل نيسيسير بور لا برودكسيون. دونك coût variable de passation de commande, هذه كنجيبوها من الكونتابيليتي اناليتيك، والكو فاريابل دو ستوكاج انويل دون يونيتي حتى هي كنجيبوها من الكونتابيليتي اناليتيك. دونك حنا بالنسبه لنا لو كو دو باساسيون شنو كيساوي لا كونتيتي انويل نيسيسير بور لا برودكسيون كنقسموها على لا كونتيتي ايكونوميك. سي نورمال. مثلا حنا غادي نشوفوا في ليكزامبل ديال توتالور اننا اذا كنا غادي نكوموندي في العام كامل 100,000 داكوغ. دونك باش نحسبوا لو كو دو باساسيون يعني كل كوموند شحال كتقام علينا. دونك شنو غادي نديروا؟ غادي ناخذوا داك 100,000 ونقسموها على لا كونتيتي ايكونوميك اللي حنا كنبحثوا عليها باش تعطينا شحال من بوند كوموند غادي ندوزوه. من بعد كنضربوه في كا اللي هو لو كو فاريابل دو باساسيون دو كوموند، وبهذه الطريقه كنكونوا خرجنا بلو كو دو باساسيون. زائد لو كو دو ديتونسيون شنو كيساوي ستوك موين. حنا شفنا قبيلتي في داك الجراف يعني في السلايد اللي فات قلنا بان ستوك موين بحكم ان كندوزو لي كوموند دون فاسون اللي هي ريغوليير وبلا لا ميم كونتيتي. دونك باش نحسبوا لو ستوك موين فاحنا غادي نشدوا داك الكونتيتي ايكونوميك وغادي نقسموها على جوج. وفين غادي نضربوها؟ غادي نضربوها في سي اللي هي لو كو فاريابل دو ستوكاج انويل دون يونيتي وكنزيدوا عليها le coût fixe. Alors, on va prendre un exemple. Donc, إذا خدينا هنا مثلا la quantité annuelle nécessaire هي 100,000.
لينا لا كونتيتي انويل نيسيسير هي 100000. دونك عندنا سيرفيس داشا ولا الاداره اللي مكلف بلابروفيزيونمون. دونك عندنا دي شارج فيكس سالير ايتترا لامورتيسمون 135000 وشارج فاريابل يونيتير يعني كل كوموند. هذه المعلومه جبناها من الكونطابيليتي اناليتيك كما قلت لكم 20 درهم يعني كل كوموند كتقام علينا بتيتر يدخل فيها الاوراق لونكر ايتترا تليفون ايتترا. الوغ مورا عندنا ستوك باغ اكزومبل لي شارج فيكس عندنا 170000 لامورتيسمون لويي الكتريسيتي ايتترا وشارج فاريابل يونيتير كل يونيتي مثلا كل بياس ولا كل كيلوغرام ايتترا كتدخل داك كتستوكا كتقام علينا ب 0.5. الوغ هنا غادي نحسبوا غناخذوا دي زيكزامبل. باغ اكزومبل pour une quantité d'approvisionnement régulière de 1 عندنا لو كو دو باساسيون شحال غيساوي غادي يساوي 2 المليون. هاد 2 المليون منين جبناها؟ اذا رجعنا لا فورمول ديالنا ديال قبيلتي قلنا بان لو كو دو باساسيون شنو كيساوي لا كونتيتي انويل nécessaire pour la production sur la quantité économique مضروبه في ك اللي هي لو كو variable. دونك حنا بالنسبه لنا ليكزامبل لا كونتيتي انويل nécessaire شحال هي 100000. علاش غادي نقسموها؟ غادي نقسموها على لا كونتيتي ايكونوميك. حنا بالنسبه لينا خدينا كل مره غنكومونديو غير اون سول يونيتي وغنضربوها في 20 دونك عطاتنا 2 ديال المليون ديال الدرهم. لو كو دو ديتونسيون 0.25. كيفاش وصلنا ل 0.25؟ قلنا بان لا كونتيتي ايكونوميك قسمناها على 2 باش كنخرجوا ستوك موين هي 0.5 مضروبه في 0.5 هي 0.25 وخلاص لي كو فيكس شدينا 135000 زائد 170000 كتعطينا 305000. دونك لو كو توتال دابروفيزيونمون شحال كيساوي 2 مليون 305,025. غناخذوا دو زوطخ سيناريو. دوزيام سيناريو فرضا اذا كانت عندنا لا كونتيتي ايكونوميك هي 2500 فاحنا 100000 اذا قسمناها 100000 قسمناها على ايش على 2500 وضربناها في 20 غتساوي 800. لو كود ديتونسيون دونك غناخذوا 2500 وغادي نقسموه على 2 وغادي نضربوه في 0.5 غادي تعطينا 625 والكو فيكس. دونك الكو توتال دابروفيزيونمون هي 306,425 كما لاحظتوا معايا. فاحنا دوزنا من 2 مليون و 305.25 يعني لو كو توتال دابروفيزيونمون ديال العام حيت كنا كندوزو كل كوموند كندوزو غير اون سول يونيتي يعني في كل كوموند كندوزو غير بياسه وحده كان لو كو توتال 2 مليون 305,000. الوغ ملي جعلنا هذه الكميه كانت 2,500 يعني كبرنا داك الكميه في كل كوموند فلو كو طاح رجعت ل 306,425. تروازيام يعني اذا تروازيام كا ماذا فرضا الا كل مره دوزنا 10,000 فهنا شنو غادي يوقع؟ لو كو دو باساسيون غادي ينقص سي تو طافي نورمال. علاش؟ لان 20 في 10 كل مره غندوزو 10,000 كل كوموند كتقام علينا ب 20 درهم لو كو فاريابل ف 20 في 10 يعني 100,000 على 10,000 هي 10 مضروبه في 20 هي 200. دونك طاح دوزنا من 800 باردون ل 200. وبالنسبه للكو ديتونسيون طلع. علاش طلع؟ لان ما نساوش عندنا هنايا داك 0.5 على كل يونيتي داكوغ الكو فاريابل. دونك هنا طلعت ب 2500 دونك شحال رجعت 307,700. دونك اون كيلكو سورت لا كونتيتي ايكونوميك غير من هاد لي 3 كا فين كاينه بين 2500 و 10,000. لا كونتيتي ايكونوميك كاينه في هاد الانترفال هذا. دونك اذا خدينا اذا بريزونطينا هاد لي زيليمون يعني سو فورم دان غراف فوالا هنايا كان عندنا الكونتيتي ايكونوميك فكما كتلاحظوا معايا دوزنا من 900 شنو كيوقع؟ الكو توتال دابروفيزيونمون كيبقى ناقص. حنا قلنا 2500 هنايا فوالا يحسبناها قبيلاتي 2500 هاد 2500 اللي كتعطينا 305,000 فوالا 305,000 كالك باردون فوالا 306,000 هي 306,000 كالك. دونك كتبقى غدا موراها كتطلع. دونك كما كتلاحظوا معايا اقل كو كاين كيلكو باغ هنايا 2800 2900 اقل كو كاين.
يعني هنا شنو درنا خدينا يعني حسبنا هاد درنا بحال واحد سيميلاسيون خدينا دي كونتيتي 1 2 3 4 وحنا طالعين حتى 10000 ولا حتى 5000 وخرجنا هاد الجراف هذا دونك غرافيكمون بارلون فلا كونتيتي ايكونوميك غادي تكون كيلكو باغ هنايا. وعندنا طريقه واحده اخرى شنو هي اننا غناخذوا الكو دو ديتونسيون مع الكو دو باساسيون وفين كيتقاطعوا هي لا كونتيتي ايكونوميك. هنا فين كيتقاطعوا هي لا كونتيتي ايكونوميك. دونك هنا خدينا هاد لي كونتيتي ايكونوميك 1000 1500 2000 2500 وعلى حساب كل كونتيتي ايكونوميك حسبنا الكو دو باساسيون ديالها وحسبنا لو كو دو ديتونسيون. قلنا الكو دو باساسيون كناخذوا لا كونتيتي انويل اللي حنا محتاجينها كنقسموها على لا كونتيتي ايكونوميك وكنضربوها في لو كو فاريابل. دونك فوالا كيعطينا هاد المستقيم اللي بالزرق. وعندنا الكود ديتونسيون كناخذوا لا كونتيتي ايكونوميك كنقسموها على جوج كنحسبوا ستوك مويان وكنضربوها في لو كو فاريابل 0.5 وعطانا يعني عطانا هاد لا كورب هادي فين كيتقاطعوا غرافيكمون بارلون. هذيك هي كتسمى لا كونتيتي ايكونوميك. كاينه خلاص هذه ديمونستراسيون اللي هي سهله واللي كدار سو فورم دو غراف مي كاينه اون اوتر ديمونستراسيون ماتيماتيك اللي ما غاديش نتعمقوا فيها وما غاديش نشوفوها لان باش نفهموها مزيان يعني خصنا نكونوا ديجا فاهمين لا نوسيون ديال لي فونكسيون ولا لا فونكسيون ديريفي الاشتقاق اذا بقيت فوالا لا ديريفي. دونك باش كنقدروا اننا نوصلوا من هاد لا فورمول فوالا من هاد لا فورمول هادي كنوصلوا هاد لا فورمول اللي بروبوزاها دونك ويلسون. دونك حنا بالنسبه لينا لو بلوز امبورطون سي كومون ابليكي هاد لا فورمول ديريكتومون. دونك لا فورمول دو ويلسون بور كالكولي لا كونتيتي ايكونوميك شنو كتساوي اكس اللي قلنا هي لا كونتيتي ايكونوميك كتساوي الغاسين كاري ديال جوج مضروبه في كيو باردون اللي هي لا كونتيتي انويل نيسيسير بور لا برودكسيون مضروبه في ك اللي هي الكو فاريابل دو باساسيون دو كوموند سور سي اللي هو الكو فاريابل دو ستوكاج انويل دون اونيتي. دونك ملي غنحسبوا بهاد لا فورمول هادي لا كونتيتي ايكونوميك بالنسبه لليكزامبل ديالنا دونك 2828 كيلكو باغ هنايا كما كتشوفوا ولا كيلكو باغ هنا كما قلنا بين 2000 2900. دونك يعني حنا شوف غرافيكمون حنا شفناها يعني وماتيماتيكمون بارلون بالحساب دونك هي 2828. الوغ الموديل ديال ويلسون كما قلت لكم كيساعدنا باش نلقاو داك لا كونتيتي ايكونوميك وهاد لا كونتيتي ايكونوميك هي اللي كدير لنا يعني داك التوازن بين لا ريغولاريتي ديال لي كوموند والكميه شحال غادي يعني من ناحيه ديال الوقت والكميه شحال غادي نكومونديو في كل وقت. سوف كو كما قلت لكم ان ويلسون باش لقى هاد لا فورمول هادي علاش تبازا برينسيبالمون على لي زونطري دو ستوك داكور مي كما كتشوفوا معايا le modèle de Wilson considère que tous les éléments entrant dans le calcul de la quantité optimale de la commande sont stables et linéaires. Or, nombreux sont les marchés de plus en plus volatiles. هنا كاينه la volatilité ديال المارشي. Donc le marché n'est pas linéaire, le marché est volatile. وكاين حاجه واحده اخرى اللي ما خداهاش في الاعتبار la saisonnalité n'est pas prise en compte. D'accord. Donc l'usage de la formule de Wilson agit comme une boussole pour le responsable logistique. Elle donne une direction à prendre sans pour autant indiquer exactement le point d'arrivée. Donc يعني هذه الفكرة ديال هاد l'usage ديال la formule de Wilson. حنا بالنسبة لنا واخا هاد لي ليميت هادوما كاملين ولكن ما ننساوش حنايا راه خدامين غير على البودجي وملي كنهضروا على البودجي فسي بريفيزيونيل. دونك يعني ماشي 100% غادي تكون صحيحة وماشي كذلك 100% غادي تكون غلط. مي لو بلوز امبورطون دون سيت استوار سي كو اننا غنلقاو واحد الغوبير اللي غادي نتبعوه كما شفنا في البودجي دي فونت يعني خدمنا داك لاجوستمون لينيير باش نلقاو الشيفر دافير بريفيزيونيل. لا ميم شوز بالنسبة لنا هنايا في البودجي دي زابروفيزيونمون يعني غنخدموا هذا الموديل ديال ويلسون باش نلقاو داك لا كونتيتي ايكونوميك. وطبعا اذا لقينا لا كونتيتي ايكونوميك فاحنا سهل اننا ندوزو البودجي. علاش سهل اننا ندوزو البودجي؟ لان فينالمون غادي نعرفوا لا كادونس دابروفيزيونمون غادي نعرفوا لو نيفو ديال ديكلونشمون دو لا كوموند وغادي نعرفوا النيفو ديال السيكوريتي وغادي نعرفوا الكو توتال ديال لابروفيزيونمون. وما ننساوش بان البودجي ديال زابروفيزيونمون راه بالنسبه لنا من ناحيه ديال الميزانيه راه ماشي
recette, c'est une dépense. Donc إذا لقينا le coût total ديال l'approvisionnement فاحنا لقينا les dépenses اللي غادي نديبونسيوهم في l'approvisionnement. دونك احنا جاوبنا على هذا السؤال ديال يعني شحال غادي يكلفنا الديبارتمون ديال l'approvisionnement، وهذا اللي كنحاولوا اننا نبحثوا عليه هنايا في هذا الدوزيام شابيتر اللي متعلق بالبيدجي دي زابروفيزيونمون. دونك من خلال هذا الفيديو هذا حاولنا اننا نشوفوا هاد جوج ديال العناصر، يعني الموديل ديال ويلسون حاولنا اننا نفهمه pour l'optimisation de la gestion de stock، وكذلك شفنا la gestion du stock et le budget d'approvisionnement. شنو العلاقه، علاش خصنا نكونوا كنعرفوا هذا الموديل ديال ويلسون باش نقدروا نخرجوا بالبيدجي ديال لابروفيزيونمون. اي با فوالا رحنا جاوبنا على هذه المساله هذه. دونك اذا لقينا لو كو توتال ديال لابروفيزيونمون فغتسهل بالنسبه لنا المساله باش نلقاو ولا باش نبيدجيتيزيو داك لابروفيزيونمون. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا انكم استفدتوا معايا بزاف، واذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوه لي في لي كومونتير، ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بألف خير.